تخلص هدول وتاخذ 100 دولار من عند الصبح. ها؟ ها؟ شو عليه؟ شو عليه؟ نخلصهم. يا عين عليك، مدللين بالملح، بس هيك بقول لك. بس عندي شرط. شو هو؟ بدي اعطيك دقيقة. ايه ما بيأثر. انا عامل برنامج على الفيس، تمام؟ عندي صفحات بعمل تحديات بالطريق، شايف شيء الي؟ لكن تابع. تابعني؟ لكن هلا بلشت احبك انا. بسم الله الرحمن الرحيم. كيفك بالليمون؟ الأول. فيتامين شو بيقولوا؟ فيتامين C. C. وهي بسم الله جاهز؟ لا. كو. وهي دقيقة. وهي طلع لك ال 100 دولار مشان تفتح شو؟ القابلية. لكن ليش عم ترش؟ كأنك تحب الليمون؟ كتير. لا بحب الليمون. بسم الله عليك، ليش عم ترجف؟ في رجفة. ايه. شو؟ هي رجفة أساسية يعني؟ يا جماعة هي ليمون، ما في تعابير وشو لك، ما في شي لك، ما فيك إحساس أنت. بسم الله الرحمن الرحيم. معقول أنا مخفف لك إياهم؟ قبل ما يرن المقفل تخلصوا. أنا ليك أنت أكلتهم مشان ال 100 دولار ولا أكلتهم لأنه خلص؟ لا هيك. يعني مو مشان ال 100، مو مشان ال 100 دولار؟ يعني ما بدك 100 دولار؟ لا ما. شو هالزلمة ها؟ ما بده 100 دولار، فصل فورا التليفون. هلا ها ليك لقلك شغله. أول شيء شوي بحاكي. أول شغلة 100 دولار مبروك عليك. ها. يا سلام. يا سلام، والله العظيم تستحقها. بعدي قلبك. شو هي؟ بعدي قلبك. بعدي قلبك، أول مرة بسمعها بحياة عمري. بعدي قلبك. غنية؟ بس من عنا. لا بس من عنا؟ والله مبين صوتك حلو. شلخ أمثال يعني. هي النية مبروكة. تمام؟ بارك فيك يا رب. ويا جماعة أكثر تعليق قسما بالله بجيب لايكات وحياة الرب بدي استدعيه وجيبه معي على تحدي على صحن ليمون وربحه 100 دولار، إن شاء الله صحة وهنا يا رب. على قلبك. شو بتشتغل بس ما قلت لي؟ بشتغل بالزغرفة الصدف. زغرفة الصدف، على ليك أنت دعيت علي بقلبك إنه عم تاكلون وما لا تهنيت. والله. أكيد؟ لا والله. إن شاء الله صحة وهنا يا رب. على قلبك. على راسي، الله يسعدك. بعدي.